سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غادي نتكلموا على واحد ال fond de teint اللي داير ضجه في الانستغرام، في الفيسبوك، في اليوتيوب. بصراحة كيستاهل بزاف لانه زوين زوين زوين، صالح لجميع انواع البشره، سواء المختلطة، العادية او الجافه. نصيحة ان الناس اللي عندهم بشره جافة ملي يبغيو appliquيو على الوجه ديالهم يستعملوه بال beauty blender تكون فازقه. اما البنات اللي عندهم بشره دهنية او مختلطة فيستعملوه بالايد ديالهم او بال pinceau. ال SPF ديالو كما كتشوفوا معايا 25، يعني مزيان. الدرجة اللي عندي انا 10، هذه افتح درجه، كاينين غمق منه. ال texture ديالو شوية ثقيله، يعني ما تحتاجوش انكم ديروا من بعدو la poudre او البودره. اما بالنسبة للثمن ديالو فهو شوية غالي، كيعمل في ال parapharmacie ب 150 درهم، اما في ال pharmacien فانا خديتهم ب 175 درهم. ما تاخذوش من عند المحلات اللي كيبيعوا الماكياج لانهم كيغشوا فيه، لانه فيه deuxième. ال première غادي تلقاوه في ال parapharmacie او ال pharmacie. هاد ال fond de teint كينصح به الطبيب ديال الجلد. البنات اللي كيعانيو من المشاكل اللي كيظهروا على الوجه، يا اما حميرار يا اما حب شباب يا اما الرؤوس السوداء، فهو مزيان لهم بزاف، ما يخافوش منه، يعني يديروه بعينيهم مغمضين. اما بالنسبة للثمن ديالو فهو كيستاهل لانه زوين بزاف. كنتمنى البنات نفيدكم ولو بالقليل. الا فدتكم ما تنساوش الاشتراك بالقناة وال like للفيديو. دمتم في حفظ الله.